diese Ladies so hart haben. Sie macht so, sie ist die Chefin bei der Radarform. Diese Verfolge auch da auch ganz viel. Die Verfolge auch da links ja auch. Okay. Diese Last Chicken. Diese Last Chicken. بتعدي؟ ايه؟ بتعدي؟ بتعدي؟ ازاي؟ بتعدي لا؟ لا مش بعد وبشوف انا بعمل كام رصة؟ كام رصة؟ كام رصة؟ كام رصة؟ كام رصة؟ سبعة في كام؟ كام واحدة بقى؟ حصل عندك كام واحدة؟ كام واحدة؟ وخليهم انت بتشيل رصة ليه؟ اه بايظة؟ الرصة بايظة؟ لا مش بايظة عشان كنت حاطة أكرس. أكرس؟ أه لا أكرس لا. بس هي هنا خالص. يا باشمهندس.